بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أنزل الكتاب ولم يجعل له عوجا، وأشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله، وصلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إنا أنزلناه بلسان عربي مبين، ولو جعلناه قرآنا أعجميا لقالوا لولا فصلت آياته أأعجمي وعربي. يا أحبائي وزملائي، إني أتوق وأشتاق إلى موضوع هام في هذا المجلس المبارك الذي يكون محببا لدى البشرية كلها، وهو الحديث عن الدستور الإلهي الذي أنزل من فوق 7 سماوات، فأرجو منكم الالتفات والاستماع. يا أيها المستمعون الكرام، إن القرآن الكريم هو الكتاب المقدس الذي لا يأتيه الباطل، إنه تنزيل من حكيم مجيد، تنزيل من رب العالمين، كتاب أحكمت آياته ثم فصلت من لدن حكيم خبير، كتاب مبارك ليدبروا آياته، كتاب لا ريب فيه، كتاب لا يمسه إلا المطهرون، كتاب يقص علينا أحسن القصص، كتاب ينبئنا أنباء الغيب، كتاب يهدي للتي هي أقوم، كتاب بشرى للمؤمنين وغيث للكافرين، كتاب أتقن وأحكم، كتاب أشمل وأكمل. يا إخواني، إنه معجز في كل شيء، معجز في ظاهره وباطنه، معجز في ألفاظه وحروفه، معجز في مداته وغناته، معجز في تصاريفه ومشتقاته، معجز في تراكيبه وتنظيماته، معجز في حقائقه ودقائقه، معجز في بيانه وأسلوبه، معجز في طراوته وطلاوته، معجز في فصاحته وبلاغته، معجز في قوانينه وتعاليمه، معجز في أوامره ونواهيه، معجز في أحكامه وأغراضه، معجز في تأثيره ونفوذه، معجز في غلبته وسيطرته. إنه معجزة كبرى، معجزة حية، معجزة باقية خالدة، معجزة سافرة باهرة، معجزة أعجزت فصحاء الإنسانية وبلغاءها وحكماءها عن معارضتها، معجزة أنجحت وبلغت الذين آمنوا بها إلى مرامي عالية من الوجاهة والبياسة ومن السعادة والهناء، وأهلكت الذين خالفوها وعارضوها إهلاكا تاما، فما بكت عليهم السماء والأرض وما كانوا منظرين. إنها معجزة أبدية على هذا الوجه من الأرض، فإنها تقول: هل يوجد فيكم رئيس من الرؤساء، وكبير من الكبراء، وعليم من العلماء، وفصيح من الفصحاء، وبليغ من البلغاء، وخبير من الخبراء الذي يعارضني ويقابلني؟ فالإنسانية كلها أمام هذا التحدي متحيرة مشتوهة، خرس لسانها وأقفل فمها أقفالا ثقيلة. انظروا إلى تحديها كيف تتحدى. قل إن اجتمعت الإنس والجن على أن يأتوا بمثل هذا القرآن لا يأتون بمثله ولو كان بعضهم لبعض ظهيرا. إنها تسفل فتقول: قل فأتوا بسورة مثله بل ائتوا بحديث مثله. وأكتفي بهذه الكلمات. Thanks for watching. Don't forget to like, comment, share and subscribe to Al Wahid channel.